رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. الله بارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الله سبحان الله. فاستجبنا له. الله أكبر. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. الله وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. سبحان الله سبحان الله. بارك الله. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل الله كل من الصابرين. الله أكبر. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. ما شاء الله سبحان الله. بارك الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الله بارك الله. بارك الله في صوتك.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. الله. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. الله أكبر. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل. الله أكبر. كل من الصابرين. الله. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. الله أكبر. بارك الله. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى. الله أكبر. بارك الله. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. سبحان الله. ما شاء الله. أحسنت. أحسنت يا قريب. ما شاء الله. اللهم زد فزد. سبحانك. الله. الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله أكبر. سبحان الله. ما شاء الله. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. الله. وكذلك ننجي المؤمنين. الله. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذر
الله في صوتك. ما شاء الله، سبحان الله، جزاك الله. فاستجبنا له. الله. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له. الله، بارك الله. اللهم زد فزد. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. الله الله. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. الله، بارك الله. وكانوا لنا خاشعين. الله أكبر. آمين آمين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية. الله أكبر. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله. اللهم زد فزد. بارك الله في صوتك، بارك الله في صوتك، ما شاء الله. وجعلناها وابنها آية. الله أكبر، الله أكبر. وجعلناها وابنها آية للعالمين. ما شاء الله. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. الله. وتقطعوا أمرهم بينهم. الله أكبر. كل إلينا راجعون. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك
ما شاء الله، بارك الله في صوتك. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر، الله أكبر. ووجدك عائلا فأغنى الله. فأما اليتيم فلا تقهر الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، سبحان الله، بارك الله، بارك الله فيك. الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت يا قارئ. ملك الناس إله الناس. الله. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنس. الله أكبر. الذي يوسوس في صدور الناس
من الجنة सूरह रहमान पढ़ने की गुजारिश की जा रही है कारी साहब से कि आप सब बशाशे से तैयार हैं जी। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपके बेटे को कबूल फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر، سبحان الله، ما شاء الله. أحسنت يا قريب، ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. الله. الشمس والقمر بحسبان والماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في